يا شيخنا يا شيخ داود العلي الأكرم يا شيخنا يا شيخ داود الحكيم الأعظم كنت درا كامنا في شأنكم قبل الدهور صرت نجما ثاقبا في شرفكم بعد الظهور أنت بحر الجود والإفضال يا شيخ الورى ليس بل أعلى وأحلى منه يا شيخ الثرى لم تخيب من أتاكم راجيا عتباتكم فاز فوزا كاملا يا قوس من فيضانكم لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله ألف ألف من يجيء زيارة لضريحكم بل وأزيد منه يا بشرى لهم من جودكم كل من يأتي جناب القدس راض فيك يا شافي الأمراض من جسم وقلب نافيا دافعا شرور شيطان وسحر الساحر أنت منجي الناس طرا أنت قهر القاهرين قاضيا مقاصد المحب صرتم شيخنا قاضي الحاجات مقصود البرايا غوثنا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله نافيا للفقر والفاقات في من رامكم عاشقا صرتم رحيم القلب في أحوالكم نحن منكم طالبون نحن فيكم راغبون نحن فيكم عاشقون نحن حقا حاضرون نحن نرجو يا رحيم القلب أن ترحمنا نحن نرجو يا كريم النفس أن تسعدنا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله نحن في ورطات آفات العدا والسحرة سلمنا وادفعا عنا شرور الفاجرة نحن نرجو منك نورا أيها البدر المنير نستضي بشمع نور أيها الشيخ الخبير نحن من ضيق المعاش في مصيبات وبلوى فاكشفا كل البلايا كشف من يصغي لشكوى لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله يا ربنا بحق هذا الشيخ يا بود الولي هب لنا قرة عين الأهل والنسل العلي يا ربنا بحق هذا شيخ داود الولي
ادفعا سحرا وشيطانا بقهر ينجلي يا ربنا بحق هذا الشيخ داود الولي ادفعا فقرا وفاقات بدفعك الجلي لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله يا ربنا بحق هذا الشيخ داود الولي افتحا أبواب بركات وخير ممتلي يا ربنا فشفئا في حقنا هذا الولي واكشفا عنا الحموم وكل غم ابتلي يا شيخنا إنا بوجهك نستغيث ونسقي لربنا الرحمن فاشفع نستقم ونرتضي وهب لنا شمعا منيرا فنرى قدامنا وخلفنا ويميننا يا غوث مع شمالنا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله